انطلاقة المباراة. فوز على بتروجيت في الدوري بهدفين، فوز على كهرباء الإسماعيلية 5-2، وتعادل كان مع المصري في هذه البطولة، ثم فوز 2-1 مع التشكيلة الشابة اللي وضعها معتمد جمال، اللي وضع الزمالك الحقيقة بشكل مميز جدا في الفترة الأخيرة. انطلقت المباراة، بنشوف يوسف وائل وكذلك أيضا محمد إبراهيم وأيضا أحمد خضري، والنهارده يعني الثلاث عناصر باللاعب زكريا تشيلونجيشي أمامنا اللي بينتقل دائما في الجانب الشمال صاحب المهام الهجومية الظهير الأيسر. تشيلونجيشي أمامنا مرة، تشيلونجيشي حاولت المرور التمرير يكمل من جنب الشمال تشيلونجيشي، لكن يقفل عليه محمد اسماعيل وكره قفشه لكن تروح في الجانب الاخر. حارس المرمى اللي امامنا هنا اللي بيحرس مرمى الفريق في المباراه الثانيه. مره ثانيه عن طريق اللاعب تشيمي مويمبي، لكن تدخل المره دي خضري، تدخل قوي في فاول الحكم امامنا هو حكم عبدول ميثر امامنا من الكاميرون يشير الى خطا الى الخضري. مجموع 9 ساعات السفر كان الى زامبيا هنا في مدينه تندوله. اماميه كوره خطر مهدي اتاخر لكن حاول عليها مهدي اتاخر مهدي سليمان وصحح خطا ويطلع الكوره الى خارج الملعب. هذه كوره خطره جدا لماندا في طبعا ارضيه الملعب متاثره الحقيقه بالامطار، ولكن يخرج مهدي سليمان امامنا هنا في اللقطه اللي فاتت وينقذ الموقف بعد ما تاخر في الخروج. شكوى كده في وتر اركيلس من التهابات او يعني، لكن هو النهارده بيلعب مهدي. مره ثانيه هجمه زملكاويه، انطلاقه حلوه، احمد حمدي مع احمد شريف، احمد حمدي طمع هذه مرر على طول تسديده لكن تضيع. فرصه اولى للزمالك، فرصه اولى محمد اسماعيل. شوف اول هجمه زملكاويه استغلال للمساحه، واوبوي وامامنا هو جونيور اوموندي الحارس الكيني الوافد الجديد من مدينه طبعا كيتوي، ولكن اندوله يعني المدينه الثالثه ومشهوره طبعا بالتعدين على مستوى النحاس. على طول مره ثانيه هذه احمد حمدي ادوار مهمه قوي. حمدي يلعبها ناصر منسي، ناصر تغطيه دفاعيه المره دي وغطى امامنا هنا اللاعب ماتيوس شابالا. شوف امامنا هنا البدايه والمحاوله على طول اللاعب سيانا كومبو، بيلعبوا الكرات الطوليه، بيعتمدوا على الكرات الطوليه. امامنا هنا انطلاقه لكن هناك تدخل، هنا بقى راح فين؟ رايح ما بين الاثنين لكن ترجع على طول امامنا الى مويمبي على طول كره طويله من جانب اللاعب تشونجو لكن يتركها احمد خضري وتطلع الى خارج. يكون ذهبي، جيل جديد ذهبي في تاريخ نادي الزمالك. الونش على طول يطلع الى خارج الملعب الى ركله ركنيه. خبره برضو الونش، يعني كره زي دي، الكره دي طب ممكن تعمل مشكله، فهو قال لك اعمل الحل الاسهل ويطلعها الى ركله ركنيه في اللقطه. ركله ركنيه لصالح زيسكو يونايتد. اول 20 دقيقه من احداث اللقاء هنا في لقاء الجوله الخامسه. عدت الكوره خطره جدا وحكم اللقاء امامنا بيدي خطا لصالح نادي الزمالك. هذه الاعاده وفيها لمسه يد كانت طبعا، وبالتالي هناك خطا لصالح الزمالك. وسيف الجزيري، احمد ربيع، محمد عواد حارس مرمى كبير ايضا. مره ثانيه خطوره الكرات، ادي خطوره هنا، ابعاد المره دي. حسام عبد المجيد، حسام يوسف وائل حاول يعدي، تسديده من بعيد قوي لكن تصل سهله الى مهدي سليمان. وصلت سهله لمهدي، حاول التسديد امامنا هنا على الارض على طول استلام الونش. الزمالك بهدوء وبالصبر حتى هذه اللحظه. عدي الدباغ في المساحه، امامه هنا احمد حمدي، حلول كتير، احمد حمدي واحمد شريف، احمد شريف المره دي بالشمال وركله وركنات. امامنا اللاعب يوسف وائل، انطلاقه المره دي وتمرير ومحاوله الوصول اللاعب سينا كومبو، يطلع مهدي. برافو يا مهدي، يطلع مهدي في اللقطه اللي فاتت. ادي الكره الخطيره بعد الركنيه وتقدم حسام عبد المجيد وتقدم كذلك ايضا الونش، وبالتالي التدخل كان في اللقطه اللي فاتت كان فيها اندفاع وفيها التحام قوي قوي الحقيقه مع مهدي سليمان. مويمبي، هذه امامنا اللاعب مايمبي وليس مويمبي. هي امامنا فرصه خطره على مرتين لكن برافو يا مهدي. كرة خطيرة اللي فاتت اتعاملت بشكل مميز جدا من امين هيفر، ولكن يتصدى ليها بشكل مميز في اللقطة. دباغ وناصر منسي الدعم والمساندة، يعدي بحل فردي، عدى عدي فكر يمرر لكن لسه اللقاء حتى الان تعادل سلبي. لقاء يبدو هادئ لكن الزمالك محتاج الفوز عشان يضمن ويأمن مشواره ويأمن رحلته. خطير امامنا اللاعب سيانا كومو، ومره ثانيه ملعوبه عرضيه خطيره وعلى طول يرجع بثقه كبيره قوي الحقيقه. راجع بص فين عدي الدباغ، هجمه خطيره جدا لزيسكو يونايتد. دايما مركزين على جبهه محمد شريف مع احمد حمدي، وقرب له ناصر منسي، ناصر استلم حطها حلوه قوي لاحمد حمدي، لعدي الدباغ مره ثانيه احمد حمدي داس عليها ولكن ما كملتش معاه، لكن جمله وربط حلو في اللقطه اللي فاتت ما بين ناصر منسي والدباغ. مباراه وسط ملعب على طول سيانا كومبو دايما مفتاح لعب سيانا كومبو، بينيه خطره جدا يا ولد يا ونش. امامنا يطلع الكره الى ركله ركنيه لصالح زيسكو يونايتد الزامبي. ونش في الجبهه الشمال مع تشيلونجيشي ايضا الظهير الايسر. لعبه ركنيه، كرات دايما ركنيات على القائم الاول، يعني شوف في كل لقاءاتهم. مره ثانيه كره عرضيه المره دي ناصر منسي، هل متسلل امامنا؟ لا مش متسلل. تصل مره ثانيه الى زيسكو يونايتد، خطير زيسكو، يضيع موتوشي اقرب كره في غياب الرقابه في اللقطه اللي فاتت.
لاعب الوسط امامنا لوكا موتوشي كان هيسجل في راسيه خطيره جدا امامنا في الدقيقه 41. لعبت امامنا هو ما ضغطش على اللاعب اللي بيعمل العرضيه امامنا اللاعب سيانا كومبو، راسيه من جانب موتوشي، ولكنهم كمان محمد حمد مواليد 2008 في قائمه الزمالك الافريقيه. مره ثانيه محاوله على طول كرات العرضيه، يطلع على طول مهدي بثبات باقتدار يمسك كوره، بالاضافه لماندا في اليمين وسيانا كومبو في الشمال، ولعب بولينجا خلف الراس الحربه امين هيبر، وكره عرضيه اولى خطيره اللقطه اللي فاتت اللي دخل بديل مكان يوسف وائل. كره ترجع على طول الى اللاعب مايمبي كابتن والقائد، لكن تدخل محمد شحاته. الزمالك تشعر الشوط الاول اداء حافظ بيه على النقطه على التعادل، ودي امامنا كره عاليه الى خارج الملعب. الشوط الاول ارضيه الملعب صعبه جدا، طبعا قائمه الغيابات طويله، وانضم لهم كمان محمد صبحي في القائمه اللي مسافره وادم كايد وباور اوتشينج. على طول الكره العرضيه طلعت شروط المشاركه الافريقيه في الاتحاد الافريقي، الموقف اللي ايضا بتادي وبروح، لكن هنا خطوره كرات زيسكو مره ثانيه بالعرض. محمد ابراهيم حضر على كورته، حضر على كورته وتطلع الى خارج الملعب. يتطور محمد شحاته، عدي لعبها قصيره، لكن احمد شريف يلعبها المره دي، يلعبها اقوى شوي. حسام عبد المجيد انتظر الكوره، طبت قدرها احسن، امين عدى امين وسجل فريق الزامبي. رايه وتسلل على زيسكو يونايتد، رايه وتسلل، عدى امين من خضري واتلعبت على القائم البعيد، ولكن امامنا هنا اللي كان مكمل في اللقطه اللي فاتت ماندا هدف يلغى في الدقيقه 57، هدف يلغى للفريق الزامبي. بص الاعاده، شوف الاعاده امامنا اهي، ادي امين خد الكره من حسام عبد المجيد، ثم التحرك، ثم هنا التسلل الواضح. محاوله جديده من جانب اللاعب تشيلونجيشي، بدا زيسكو يونايتد يطمع اكتر بعد ما اتلغى له هدف. تشيلونجيشي عرضيه خطيره، ولكن هنا يتدخل الونش بخبرات كبيره قوي ويطلع الكره لم يتمس. مره ثانيه تعود كره العرضيه خطره جدا، عدت خضري وحكم اللقاء يدي ركله جزاء. الخبره هنا ايمانويل ماندا مع احمد خضري، واحمد خضري يعني عمل التاكلينج، يقول لك ما تنزلش ابدا في الكره دي، ما تنزلش لتحت ابدا. حكم اللقاء السيد عبدول مي فاير امامنا اهو يدي ركله جزاء على خضري، ركله جزاء لفريق زيسكو يونايتد امام الزمالك. شوف التدخل، هنشوف امامنا هنا مهدي، قويه كره امين هيبر وراح لها مهدي، ولكن كره قويه على يسار مهدي سليمان عشان يسجل امين هيبر هدف التقدم الاول في اللقاء بعد 61 دقيقه من ركله جزاء على الزمالك. زيسكو يونايتد امامنا هو يبحث عن فوز وانتصار، واللاعب الدولي التشادي امامنا اللي سجل هدف التقدم من ركله جزاء احتسبها حكم اللقاء السيد عبدول الكاميروني على احمد خضري، وترجمها امامنا هو بالقدم اليمنى، ارتفاع متوسط على يسار الحارس مهدي، توقع مهدي لكن قوتها. محمد اسماعيل على طول كره ملعوبه امامنا هو والتغطيه الدفاعيه، يحاول، انا شايف اللاعب تعلم من خلالها وفعلا السيد اسامه دخل بديل. ادي امامنا استلام ناصر منسي يحاول، ولكن هناك فاول وهناك انذار لناصر منسي، انذار لناصر منسي. شوف يقول له استخدمت المرفق، استخدمت الكوع، انذار ناصر، يعني الظروف كلها بتعنده في مباراه اليوم. ارض ملعب، غيابات، اصابات، ايقاف قيد، امور كثيره. مره ثانيه حسام عبد المجيد الى رمي التماس، خضري لصالح اللاعب ايمانويل ماندا اللي خد ركله جزاء، وترجمها اللاعب التشادي امين هيفر الى داخل الشباك، وكره خطره جدا، قطع من الويتش، لكن امامنا يتدخل مهدي وينقذ الموقف السيد اسامه. اخطاء كبيره جدا، صحيح الارضيه نقول هي مبرر، لكن احيانا الخبره لازم تكون لها وجودها، وازمه كانت هتجد عنده فرصه المهاجم بقى يعني يستفيد بيها، وحتى لو التدخل يعني ما فيهوش التحام لكن يمثل فيها وياخد ركله جزاء. مره ثانيه هنا محاوله، هناك تدخل محمد السيد لسه في الملعب، اللاعب زيسكو عدى حلو قوي بمهاره، ارفع عينك العب العرضيه، مش ممكن يا عدي، فرصه التعادل بتضيع من عدي. ده امين هيفر دايما بيلعبوا الكرات الطوليه، الونش المره دي يشيل ويبعد، لكن هناك رايه وتسلل. 3 تبديلات للزمالك، اولها دخول محمد شحاته الشوط الثاني مكان يوسف وائل، ثم دخول السيد اسامه مكان محمد ابراهيم، ودخول ايضا محمد السيد مكان احمد حمدي. الرايه والتسلل واضح جدا مع التذكير بان هناك هدف سجله كرة بيحاول معاها امامنا الزمالك، امامنا الكرات الطوليه، ناصر منسي كرة وتدخل المره دي ياخد ركله ركنيه، برافو ناصر، ضغط على المدافع تشونجو، وخلى تشونجو امامنا هو الكاباسو، كاباسو المره دي، ويبدا الزمالك امامه مساحه، انطلاقه امامنا محمد شحاته، تمريره اماميه، انطلاقه امامنا هنا من ناصر منسي، لكن اسرع امامنا هنا كاباسو بعيد.
يلعب على طول مره ثانيه الونش اماميه، كره تصل راسيه عدي محمد السيد. لسه الاداء الزملكاوي النهارده ادي يا ولد. برافو امامنا هنا السيد اسامه، يلعب كره حلوه المره دي، انطلاقه محمد السيد يعكس كره عرضيه، لكن اول اختبار نشوف فيه الحارس اوموندي اوفويو اللقطه اللي فاتت. تصل من خلال هذه التحضيرات اللي بيعملها مره ثانيه. هنا محاوله محمد السيد، ادي ناصر منسي وتدخل فاول. برافو ناصر، ذكي ناصر منسي اللقطه فاتت، ذكي جدا، خد فاول من جونجو في اللقطه الماضيه وحكم اللقاء